تصوروا ان كنهضروا حنا على المنحة وعلى bourse، كلشي طلع، كلشي غلا، حتى la bourse بقات الكلمة هي الراجل، ما زادوش فيها وقسموها. طبيعة الحال قال لك حنا ما يمكنش نعطيو la bourse للموالا لا بد يكون كيستحقها ويكون عنده جذور التاريخ ولك هذا، يعني انتم ياك كتجي من على برا، ياك صدقوا عليكم، عطيو لعباد الله. تصور دابا كان 26,000 ريال فاش تكون كلشي رخيص، طوبيس رخيص، الكرا رخيص، 10 دراهم تشري شحال ديال الدقيق، 10 دراهم تجيب مطيشه وبطاطا والبصله ومعمر جيابك وهاز فمك وباقي شايط الصرف. فاش كان داك الريال الابيض كان مع الخير. هاد الريال الاصفر مسخوط الوالدين مخلوع الصفر. كان الخير ديك الساعة فاش كانت التلفزة المغربية كتصور غير البيض والكحل، وكانوا ديك الساعة ديال les pâtes حتى لهنا والغفاله ودوك السرواد من هنا وال col حتى لهاد الجهة. فتصوروا لنا البصاره ملي كنديروا في هذيك الزويته ديال العود البلدية، كيهز ديك الوقيه كتكون الزيفه مقاده، كيكب فيها الزيت، الزيت كتنزل حتى لتحت كتعاود الجزيرة بحال ديك كتطلع ديك. وهي بالحقيقة البصاره والبصاره والعدس، البصره والعدس فيها مادة الحديد، والحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. والعدس سمر، هي سمراني. العدس هو غالب قوت أهل البلد وبه قويت ركبة الولد. أتصور العدس علاش حنا كنديرو فيه في البصارة زيت العود؟ لأن مع فيه مادة الحديد يقدر بنادم يصدي، فمباشرة كياكل كيدير الوقاية. شحال من واحد كان العدس ونزل في الماء وبقى مكروفي. إلا بغيت تنزل الماء وكنتي العدس وكنتي مخيم في شي شاطئ من الشواطئ المغربية، كتسد القيطون وكتضرب العدس وكتخرج دايرها وداهن بزيت العود، ماشي مشكل. ولهذا كنقولوا بأن تصوروا شي طلبة مساكن تعطلات عليهم la bourse، تعطلات. وتصور دابا ملي كتدخل الكوزينة ديال الطلبة كتلقى المنيو معلق في الكوزينة، نهار الأربعاء المقضية في عمر الدجاج وبطاطا ومطيشه، نهار الخميس الحوت، نهار السبت تقليه، نهار لا هنا منوعة متبعة الامور الدولية ديال الصحة. منيو مقاد كيطبق 5 ايام في 3 شهور وبعد ذلك يلغى، وكيبدا العدس من الفوق حتى لتحت. حنا هادشي ملي كنهضروا على العدس ماشي كنسبوه، الحمد لله الله يكثر العدس، غير انما كتجي كتلقى اللحم عدس، الحوت عدس، عدس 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 عدس. شي طلبه مساكن داروا كاملة العدس، النهار الاول كانت الكاملة خاثره، كانوا خلاو النص زادوا الماء ولات الشفافية شوية، ولكن باقي العدس باقي صامد. النهار الثالث زادوا الماء، النهار الرابع بدا القضية القاع ديال هذيك بدا كيبان شوية واضح. النهار الخامس بقات عدسة وحده كتعوم وكتضرب الكاميله في الجر وكتمرش حتى كتعوم على الصدر وكيتنايشوا عليها، ها هي ديك احمد راه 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 لاسلي راه انا عدسة وحده يتم تصيادها. واحد الطالب مسكين تقريبا شهرين هو كياكل العدس، لقاو شي سيمي قبضوه حدا واحد الحيط، والمشكل ديالو مسكين مكفوف وما قدرش يهرب، ما عرفش فين يمشي، بركوا عليه للراس طن، وكتسمع طن الحديد طن طن، ويدير واحد النصرانية Jésus. صحاب واش الكنيسة؟ قال لي راه واحد ذلك الطالب كيخليو ضاربو، راه ما كاين، راه اليوم الثلاث ماشي الحد. ولهذا واحد السيمين زاد على واحد الاطار معطل عطاه للضرب، اخويا يقول امي ضلوعي. قال لي كيفاش كنضربك بالفصحى وكتغوت بالدارجة؟ ها répète بالفصحى، ها اعيد ضلوعي، اعيد فصحى، قول وضلوعاه، العربية الفصحى خاطره وضلوعاه. وشغلك انت خليه يغوت كيما بغا صاحبي. فتصور حنا ملي هضرنا على الطلبة بهذا الشكل، الطلبة ديما كيغوتوا مجموعين. هنا في الحي قالوا لهم عندكم ترفعوا الشعارات، هنا كول ونعس، كول ونعس، ومرة مرة circuler وحاول تشرح، واشرح لها عن حياتي مرة مرة. المهم واحد شوية ديال الهدون. صوروا طلبه ديما كيغوتوا فلسطين، المنحة، الله واكس يخرج بحالته، ما هنا تعليم، هذا اصلاح، هذا تخريب، كان غوات. قال لهم شبعتوا دقيق، راه نحيدوا لكم الدم. قال ما بقى فينا دم، قال الله تحيد الدم، كل نهار كتغوت. قال سير حيد الدم الاخر. قال دوك الاخرين ساكتين كيضربوا في السكوات، نتوما ما تسكتوش تحيدوا الدم. جاهم طالب مسكين قال لي بغيت تحيد الدم، حيد، اضرب البراع واجد مكنزز. قال لي الترخى، قال لي ما كاينش، حيد، نموت واقفين، حيد يلا صم. اضرب البراع الاخرى واجد، mon docteur عصبه، كاع البراوات راه يخسرهم لينا، هما يتصلوا بال psychiatre، يعني طبيب نفساني بفرنساويه. جا قال له شكون هو اللي ما بغاش يترخى؟ قال لي celui-là mon docteur. قال لي نقصوا لي شوية الضو، نقصوا لي شوية الضو وطلقوا لي موسيقى هادئة، نقصوا لي الضو طلقوا لي موسيقى هادئة. وجا حداه الشيطان حتى ودني، قال لي شوف ولدي حرقتي الطاليان، صايبوا لك الوريقات، جوجوك بطاليانيه، درتي الفيلا والجرنة الكازو الكازو الكازو، الكلب كيحر الكلب كيحر، كلشي بخير بخير. عاونوا شوية يفيق. واللي يشوفه واللي يشوفه واللي يشوفه، حرقتي حرقتي، درتي لاباس، جوجتي الطاليانية، الفيلا الفيلا، لبسي لبسي، الحياة الحياة وردية وردية، غوز. مسكين طالب نعس، ترخى ديك هاك ولا دارها، خشى فيه البرد خرجت ليه من كتافو، بنجو بالهضرة. جبدوا منه واحد الجبده، جبدوا كاس ديال اتاي، جبدوا كاس ديال اتاي بالرغوه ديالو، لان مسكين الطالب القمع والعصا والماكله في ال resto والخلعه من الطرد وال programme chargé ودنيه صفرين فيهم اتاي. انما اتاي اللي جبدوا منه خاص، الدم ديال الطلبة هو اتاي، فيه ثلاثة ديال الانواع ديال اتاي، كاين اتاي بالنعناع واتاي بالشيبه واتاي sec. اتاي بالنعناع كيعطي اتاي بال sec ويشد منه اتاي sec، وما كيعطيش غير الشيبة وما يشد من الشيبة. واتاي بالنعناع كيعطي ال sec ويشد وما يعطيش الشيبة وما يشدش من النعناع. يعني على الاقل خصكم تعرفوا واش من براد اللي علقوا لكم. فهنا كيقول كل واحد يعرف قياس برادو، عرفوا شحال من واحد مسكين هو في الدم ديالو النعناع وعلقوا ليه الشيبة وقفوا ليه الكيسان في العروق.